صباح الخير الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية، تكونوا بخير، وان شاء الله الفيديو تاع اليوم كتلقاكم غاية. على بالي حباباتي راني نغيب عليكم، donc جبتكم الشيرات اليوم بروتين متنوع، وجبت لكم همسة واحد الاخوات كانوا طلبوها مني بزاف بزاف بزاف. donc عجبك الفيديو ما تراطيش، وخلي les j'aime، partage والاشتراك في القناة لو كنتي اول مرة تشوفي قناتي. اليوم في هذا الفيديو حباباتي غادي نهضروا على 6 حاجات ما لازمش كاع نهائيا تهضريهم للناس، تحكيهم للناس، parce que علاه يديروا لك مشاكل كبار وشغل ويعطوك واحد الحاجة عدم التوفيق في الحاجة اللي راكي باغيتها. donc كاين غلطات انا شخصيا درتهم وصراو لي ليا، donc جيت نشاركها مع حباباتي باش الحاجة اللي غلطت فيها انا ما تغلطوش فيها نتوما. وعلى بالي بلي غادي تلقوا هاد الحاجات اللي غادي نقولهم لكم عندي الصح فيهم. الشيرات روتين تاع اليوم متنوع، كنت شاركت معكم لقطات من حفل التخرج تاع بنتي تاع ال cinquième، ان شاء الله ربي يوفقها ومزيد من النجاحات في ال BEM وال bac، والعقوبة ان شاء الله للنجاح الكبير اللي هو التخرج من الجامعة. كما شفتوا هنايا كنت درت تشكيله تاع حلويات تاع كاطو غير بعجينه واحدة، 250 غرام زبدة وبلا بيض، 5 اشكال 5 اذواق مختلفة، كل نوع مختلف عن الشكل الثاني، وكل نوع وبنته جا vraiment طري، جا vraiment بنين. donc هاد الحلوة مليحة بزاف، تقدروا ديروها في العيد الكبير. donc راه moment تاع العيد الكبير دير نوع واحد وتنوعي فيه وتحمري به وجهك قدام عائلتك، قدام ضيافك، احبابك اللي يجوك، ولا تديه في يدك. sinon راه وقت راه جاي وقت الحفلات، وقت النجاحات ان شاء الله، كيما دوكا cinquième عاود بعد غادي تاع ال BEM تاع الباك ان شاء الله تقدروا ديروه وتنوعوا فيه. بالنسبة للتزيين يبقى اختيار، تقدروا تغيروا في الشكل تاع ال moule وفي التزيين كيما تبغوا. انا عطيتكم فقط افكار بسيطة وانتم نوعوا كما تبغوا. الوصفة بالتفاصيل راهي في القناة بمقادير مضبوطة بالتفاصيل، كل نوع كيفاش خدمته، كيفاش درته. كما تعرفوا toujours مقادير مضبوطة وحلويات سهلة وسريعة تندير في وقفه، ما تديش معاك الوقت بزاف. والهمسه طلبوها مني خواتاتي، كانوا قالوا لي شاركينا في هذا الموضوع، و donc جيت نحكي لكم على التجربة الشخصية تاعي. donc حاجة الاولى الشيرات، كتمان كيما نقولوا حاجة اللي راكي مقبل عليها، الحاجة اللي راكي باغي ديري، مخططاتك، اهدافك، مشاريعك، حاجة راكي باغي ديريها ما تهضري بها حتى لواحد، خليها بينك وبين نفسك. مخطط تاعك، اهدافك، شا راكي تخمي ما تهضريش. كيما تعرفوا باللي في الدين تاعنا الرسول عليه الصلاة والسلام يقولنا اقضوا حوائجكم في الكتمان، c'est-à-dire الحاجة قد ما تهضري عليها قد نقولوا ما تصدقش، parce que علاه دخل فيها العين، دخل فيها الحسد، دخل فيها الغيرة، ودخلين فيها بزاف صوالح. ونروحوا كيما نقولوا حاجة علمية توصلت لها الدراسات باللي même انتي كي تهضري على حاجة، خاصة كي تكوني متحمسة هكا وفرحانه وباغيه ديك الحاجة في قلبك ومقلقه وتديريها ومتشجعه هكا وفيك كاع ديك الطاقة الايجابية، كي تقعدي غير تهضري عليها تهضري عليها، العقل تاعك كي شغل ترم تكثري عليها الهضرة يدير باللي كي شغل صاي هذيك الحاجة صرات. هذه يعني علميا. وحنا في الدين تاعنا يقولوا لنا باللي ما تهضروش على صوالحكم، خلوهم في الستر حتى كي يصدقوكم تهضروا. donc هنايا كيما قلت لكم عندك هدف في راسك، مخطط، مشروع، اي حاجة راكي باغي ديريها في حياتك، donc ما تهضريش عليها، خليها بينك وبين روحك. وخاصة ما تهضريش وانتي كيما نقولوا هكا متشجعه ومتحمسه وفرحانه. donc كيما نقولوا حنا ما تهضريش، خليها في الستر، وإن شاء الله يكون التوفيق من عند الله. الحاجة الثانية الشيرات واللي هي حالتك المادية ولا حالتك الاقتصادية، c'est-à-dire دراهمك، التفاصيل هادو les détails ما تحكيش عليهم، خاصة كي تكوني زعما تكوني خدامة وتكون شعلت لك حاكمت لك وتروحي زعما هكا تبغي تبيني ذاتك، زعما انا شادرت، انا طحت ونط، انا خدمت، surtout زعما لا كان ما كان عندك حتى حاجة في حياتك زعما وطلعتي كيما نقولوا زعما خدمتي ودرتي وبانت عليك. donc حاجة اللي بانت للناس c'est-à-dire باللي راه عندك سكنه شابه، l'auto شابه، حاجة يعني باينة عادية، OK. بصح باش تروحي تحكي على التفاصيل، par exemple قال شحال راني نخلص، ولا دراهمي راني نشري بيهم، ولا مي راني نشري، ولا شريت ولا شادرت، التفاصيل هادو ما تحكيهمش. نعطيكم مثال باش تفهموني. مثال بس par exemple خياطة تخيط بدعيات ولا les draps ولا مهم حاجة تاع نسا. Par exemple بديتي تخدمي بشوية بشوية projet تاعك طلع ولا عندك les clients، ولات خدمتك ما شاء الله ماشية، سلعتك مطلوبه في السوق، الناس داخله خارجه عليك، صا ولا عندك projet كبير كي تدخلي منه دراهم كبار. ما تروحيش تحكي للناس عليه، ما تقوليش كيفاش بديتي كيفاش درتي، ما تعطيهمش تفاصيل تاع حياتك، ما تعطيهمش تفاصيل شحال راكي تدخلي، les clients تاعك شكون هما، شحال راه عندك les clients. Par exemple هذا مثال فقط، ما تحكيش. معليش خليهم هكا من بعيد يحسبوا لك à peu près شحال راكي تخدمي، كي راكي تخدمي شحال راكي تدخلي، بصح المهم نتيا ما تحكيلهمش، ما تعطيهمش les détails، parce que علاه رايحة تنضري، parce que كاين بزاف ناس غياره وتحسدك على النعمة اللي راهي عندك. Donc نتيا تما غادي كي تهضري لها تما تبيني لها كل شيء، كي تبيني لها كل شيء ça y est directement غادي تعطيك شا غادي نقول لك بومبا وصاي، فمك دار لك dégâts و ça y est. هادو الناس صدقيني راح يضروك سوا بعينيهم ولا بكلامهم، خاصة هادوك النساء زعما par exemple اللي بغاو يخدموا وما نجموش يخدموا، c'est-à-dire لقات صعوبات ما نجمش تبدا، ولا الاهل تاعها ما خلاوهاش، ولا ما عرفت كيفاش دير كيما درتي انتي. هادي غادي تعطيك شا غادي نقول لك، هادي غادي تأذيك بزاف، خاصة الناس المقربة ليك اللي يعرفوا نقاط ضعفك. Donc صدقيني راح تشوفي صوالح ما يعجبوكش، غادي تسمعي هدرة كلامها. Donc هنايا باش تحبسي c'est-à-dire يقولوها لك هدرة ولا بعينيهم باش تحبسي شراكي ديري. ممكن غادي تقولي لي بلي هادو الناس تاوعي ولا famille مقربين ويبغوا لي الخير، انت تبان لك بلي يبغوا لك الخير، mais بصح une fois غادي تحكي على التفاصيل تاوعك وعلى النعمة اللي راكي فيها، surtout الا كنتي في خير كبير وكنتي خدامه وتبتي ذاتك وبانت عليك c'est-à-dire في دارك في وليداتك في سكنتك في كل شيء، صدقيني راح يأذوك بزاف هادو الناس، même si قراب ليك، même si يبغوك، كي يسمعوا التفاصيل تاعك كيفاش كنتي وكيفاش بديتي وكيفاش نجحتي وكيفاش دخلتي دراهم كبار، صدقيني راح يحسدوك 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 على النعمة تاعك. الحاجة الثالثة الضعف تاعك، والحاجة اللي كيما نقولوا حنايا تطيحك، اللي انتي ما تقديلهاش. ما تبينيش ضعفك خاصة مع الناس عامة، زعما مع كاع الناس، c'est-à-dire ما تقعديش تمشي وتهضري على الحاجات تاع الضعف تاعك، نقاط الضعف تاعك، الحاجات اللي انتي يضروك، اللي تتأثري بيهم. كيما نقولوا حنا ما تكونيش كتاب مفتوح، خلي هكا تكون عندك واحد كيما نقولوا هكا حاجة spéciale تاعك، ما تهدريش، parce que كاع نمروا بهذيك المرحلة تاع الضعف وكل شيء شواله، يعني مرحلة وتفوت وترجعي للقوة تاعك. بصح كاين واحد الناس كيعرفوا نقاط ضعفك يستغلوها لاطول مده ممكنة باش يأذوك. الحاجة الثالثة الشيرات الشكوى، مشاكلك ما تحكيش على همك، ما تقعدش غير تمشي وتهضري المشاكل تاعك مع زوجك مع وليداتك مع حياتك مع قلة الرزق، ما تهضريش، parce que كي تولي دائما تهضري تولي عندك عادة تتعودي عليها، تولي دائما هاد الهضرة في فمك وتولي تحكي للناس وكل شيء، والناس يتحمسوا يولوا يسمعوك ويتضامنوا معاك ويولوا يحكوا يبغوا، parce que علاه الناس يبغوا هذاك التنسنيس كيما يقولوا خواتاتنا الجزائريين، يبغوا داك التقرعيج، يبغوا يعرفوا شا كاين منه كل شيء. Mais بصح plus tard مع الوقت كي تولي غير تهضري يكرهوا منك، تما ديش غادي تولي كالعك في فمهم، تولي في كل محضر يهضروا عليك، فلانه دارت، فلانه قالت، فلانه عندها، فلانه من، تما تولي كيما نقولوا حنايا هذيك الطابله ديك الجماعة تاعهم تندار عليك انت وعلى مشاكلك. Donc ما تهضريش. حاجة واحدة اخرى شيرت، كي تكون هكا عندك حاجة شابه في حياتك كيما نقولوا مع ناس، par exemple عندك صاحبتك تبغيك وتبغيها، راكي غاية مع راجلك، راكي غاية مع وليداتك، راكي غاية مع ناس دارك، كما قلت لكم في بداية الفيديو الحاجة اللي تبان هكا للناس OK تبان، mais بصح ما تهضروش les détails تاع les détails، التفاصيل مفصلة ما تحكوهاش. مثلا راكي غاية مع الزوج تاعك وخرجتوا وحوستوا وراكم bien، ما تهدريش. Par exemple راكي في علاقة عاطفية جديدة، الناس شافوك OK شافوك ça y est c'est bon ما تهدريش، بصح ما تروحيش تحكي لهم هذا الانسان كيفاش عرفتي وكيفاش راكي عايشه معاه واش راكم تخمموا ديروا مشاريع مستقبلية وكي راكم تخمموا تعيشوا، هاد les détails ما تحكيهمش، parce que بكلامك راح تادي نفسك اكثر ما يادوك الناس الاخرين. انت غادي تهضري على نياتك، من الناس الاخرى تكيد لك الكيد تاعها. والحاجة التالية الشيرات ما تنصحوش بزاف، parce que كاين des fois واحد الناس يجي يمدوا نصيحة يغرقوا يحصلوا يديروا problème، donc ما تنصحيش. وإلا كان انسان مقرب لك بغيتي تنصحيه وهو طلب منك النصيحة انصحيه عادي OK، mais لا كان ما طلبش منك النصيحة سي كيفاش ديريها قدامه، بالك هو غادي كي يشوفك درتيها قدامك غادي يتكاكا. ولا كيما نقولوا تمعني له، قال فلان صرات له، فلان دار منا، وإلا شتي تجاوب معاك غادي تمدي لها نصيحة OK. mais الا كان شتي من هذوك الناس اللي ما يبغوش النصيحة وما يبغوش الانتقاد، donc غير c'est pas la peine ما تنصحي ما تنتقدي، كل واحد الله يسهل عليه. à part الشخص اللي طلب منك النصيحة تما تقدري تنصحيه ويعني وتوري له كل حاجة تاع خير. كانوا الشيرات هادو اهم حاجات نصحت خواتاتي بهم، وعلى بالي غادي يفيدوكم. ما رانيش شيرات نهضر غير باش نهضر، هادو عن تجربه شخصية. toujours نقول لكم بلي نجي نهضر لكم على حاجة عشتها ولا راني عايشتها، ما نجيش نهضر غير من عابت. Donc الشيرات اللي راهي دير هادو الحاجات تسيي تبدلهم كيما قلت لها، وصدقيني طبقيها وراح تشوفي النتيجة تاعها، تغيير كبير في حياتك. كان هذا هو la vidéo تاع اليوم. لكان عجبكم اخواتاتي خلوا لي j'aime، خلوا لي commentaire والاشتراك في القناة. كما كنتو شفتوا اخواتاتي كان روتين بسيط فيه النجاح تاع التخرج تاع بنتي، كيفاش حضرت لها الحفلة تاع المدرسة تاعها. كما قلت لكم هاد الوصفة تاع الكاطو راهي في القناة، الاخوات اللي يبغوا الوصفات بالتفصيل راهي في القناة وحدها. donc ما بغيتش نقعد نعاود لكم parce que كاين اخوات يبغوا وصفات وكاين اخوات يبغوا روتينات. donc هذه هي حباباتي. المهم فرحة بنتي كانت كبيرة، وشكرا كاع للناس اللي شاركت معايا الفرحة، parce que vraiment تعرفي حبابك وتعرفي ناسك الوقت اللي طيح بيك والوقت اللي تكون عندك فرحة. donc هنايا انا عرفت لي vraiment الناس تبغيني وفرحت معايا، خاصة الحباب اللي جاو اللي عيطوا، surtout الناس اللي جاوني في داك النهار. ما ننساش كاع هذيك الدخلة تاعهم عليا وديك التزغريته تاعهم عليا، parce que c'est vrai كانت حفلة تاع cinquième ولا غير تخرج تاع cinquième، mais بصح pour moi فرحتي الاولى وحسيت بها و donc هادو الناس ما ننساش خيرهم، parce que vraiment حسيتهم باللي فرحوا معايا وبغاو الخير ليا ولبنتي. شكرا كاع الحباب اللي فرحوا معايا. و كيما هنايا في هذيك الليلة bon كانت جات حماتي وفرحت مع بنتي وجابت لها طارطه وفرحت بيها والصغار تقلبوا الدار. وفي ديك الليلة كيف كيف كانت تاني خالة راجلي تاني كيف كيف عرضتنا ودارت حفلة لبنتي، دارتها لها مفاجاة ما كناش كاع على بالنا، وفرحت بنتي بزاف بزاف، وكانت الكيكه spéciale ليها. donc شكرا لكم كاع، ربي يخليكم ان شاء الله وفي ميزان حسناتكم.